إلي جمهوري. شو بريتني سبيرز انت؟ انا إلي جمهوري. إلك جمهورك على مستوى المحيط اللي نحن فيه. لا مش المحيط، إلي جمهوري وين ما كان، وين ما رحت. أنا اليوم لما أنا اللي فاتحة محلي 3 أسابيع وعم ببعت طرود على أمريكا وعلى بلجيكا وعلى إسبانيا، معناها أنا وين ما رحت إلي جمهوري، ليش لا؟ لا أكيد ما عندنا مشكلة، إحنا ليش لا؟ ما هي الفكرة قصدي، أنا بستحق إني أسوي هالشيء. مخاطرة إنك تعملي brand باسمك، وبعد يعني إلك جمهورك بس منك شاكيرا. لكن ما بيعني لي أي اسم أحس إنه أكبر مني، أنا اسمي رح يكبر أكثر من الكل، لكن أنا عندي ثقة إنه رح يكبر. طول ما أنت عندك ثقة رح تكبر هالشيء، فأنت رح يكبر معك. رولا، شو الحبوب اللي تستعمليهم لحتى ثقتك بنفسك لهالدرجة؟ ما في داعي للحبوب. أعطينا حبة. ما في داعي للحبوب صدقني. شو أكبر مشكلة واجهتك بأوروبا بالموضوع ال brand؟ بتعرفي أنت أوروبا محلات، caution، ضرايب، Gewerbe. أكيد مخاطرة كبيرة، يعني مخاطرة كتير كبيرة إنك أنت تفوت بهالشيء، وبتحس حالك إنك أنت كمان يعني أول، يعني ليك عندك ثقة وعندك إيمان بالناس اللي حواليك، وعندك كتير هيك إنه أنت رح تكبر ورح تعمل وتساوي، لكن نفس الوقت أنت عارف أنت ببلد يعني رح تدفع أكثر ما تقبض. صح.